سبحان الله. هذا خلق الله، هذا خلق الله، فأروني ماذا خلق الذين من دونه. سبحان الله. سبحان الله. طبعا جينا قسم القطط، لكن الله المستعان لقيناهم نايمين سلام نظر. طبعا الغالبين نايمين. وهذه لا إله إلا الله. المكان عبارة عن حديقة عصافير، تجلس على الطاولة ويجلس معاك العصفور، تمشي من بين العصافير والطيور المتنوعة، تتقهوى والعصافير كمان معاك تتقهوى. المكان مريح وسط الأجواء الباردة وفيه له طاولات كثيرة والمكان يعني ممتع للعائلة والأطفال. تاخذ أكل للعصافير وتأكلهم بنفسك. وفي ختام هذه التغطية أتمنى أنها نالت على إعجابكم. صراحة هذا المعلم الآن سيكون من المزارات الجميلة في مدينة الطائف، وتحديدا في منطقة الهدى. صراحة